أرمينيا تدعي إسقاط طائرة سو 25 تابعة لأذربيجان وباكو تنفي. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. حاولت أذربيجان تنفيذ غارة جوية على الجيش الأرميني في أرتساخ ناغورنو كاراباخ، ووفقا لوزارة الدفاع الأرمينية كانت المقاتلات الأذربيجانية من طراز سو 25 برفقة طائرات F-16 تركية في طريقها إلى أرتساخ، ولكن تم إسقاط إحدى طائرات سو 25 بواسطة أرمينيا. وأعلنت وزارة الدفاع الأرمينية أنها أسقطت طائرة مقاتلة أذربيجانية من طراز سو 25 في شمال شرق منطقة أرتساخ الواقعة في الجزء الجنوبي الشرقي من ناغورني كاراباخ. من جانبها أفادت المتحدثة باسم وزارة الدفاع الأرمينية شوشان سيتبيان بالحادث، مشيرة إلى أن مقاتلات سو 25 الأذربيجانية تعمل على الحدود بدعم من مقاتلات تركية من طراز F-16. وفي غضون ذلك نفت وزارة الدفاع الأذربيجانية إسقاط طائراتها وأكدت التزامها باتفاق وقف إطلاق النار، وقالت في بيان إن ادعاء أرمينيا بأنها أسقطت طائرة مقاتلة أخرى من طراز سو 25 تابعة للقوات الجوية الأذربيجانية هي معلومات مضللة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.